السلام عليكم ما شاء الله هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا वीडियो पसंद आए حبيبي लाइक يا कमेंट एंड نبي सब्सक्राइब थैंक्स माय योर الله फ्रेंड يا رسول الله.